عليكم ورحمة الله وبركاته. عائلتي كريمة ومحترمة، مرحبا بيا عندكم اليوم في فيديو جديد. صحة فطوركم، صحة حريتكم، صحة شهرتكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اسمحوا لي بعض الفيديوهات راه شوية ناقصة، ولكن ان شاء الله نوعدكم، والوعد الحر دين عليه، بلا حلفان بلا والو، غادي تكون مفاجأة بعد العيد ان شاء الله، بعد رمضان. راكم عارفين رمضان والصيام والعياء وهاديك وهاديك، راكم عارفين. شوية نبدلو بالفكاهه شويه. راني déjà عطيتكم واحد النبذه، واحد الحياه، واحد النبذه، وغادي تكون نبذه بعد رمضان ان شاء الله. وشكرا بزاف على الدعم وعلى التعليقات الزوينة تاعكم، واللي اشترك باش يكون ديما الجديد. وفيما يخص الفكاهة المعتادة اللي رانا نديروها، ما بقى والله العظيم ما بقى والو، بقى باقي غير الفكاهة القديمه. الفكاهة القديمة هي اللي راها تفرج، تحس بلاك تتفرج مع العائله، تفرج. فكاهة اللي راها دركا شوية ناقصه. بعض الناس راهم même قالوها. تحياتي للجميع للممثلين والفكاهيين، ولكن داك الشيء راه ناقص، ولكن داك الشيء على حساب الوقت اللي رانا فيه، ما راناش عارفين، على حساب السوشيال ميديا ومش عارف داك الشيء راه حاسب. كما بعض الصديقات قالوا لي والله العظيم تحية كبور الشعيبيه، ال couple تاع الكبور الشعيبيه. ندير لكم واحد اللقطات ونرجع لكم. غتصومي لاجر؟ ان شاء الله. اه، فيقي لي معاك السحور. هاك مانع عليك الطبيب الصيام. طبيب مانع ليا الصيام، ما مانعش ليا السحور. اقول باغي ترزيني في داك الطرح ديال المسمن وصافي، هاي. ما عرفتش شكون اللي مرزي، تدي العشرة وحنا قمطينا بالدقيق. من كان الايمان هذا كله دوز شريحة، والله يتقبل. اخ. لا. ونوضي نوضي للسحور ونشوف. ولا خاصك تنوي بعدا. انا ناوي. اش ناوي؟ ناوي نتسحر. شعيبية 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 شعيبية. مالك اش كاين؟ انت ما مزياناش، انت ما مزياناش. بسم الله عليك، ياك لاباس؟ ما فيقتنيش السحور. ويلي على الراجل، ضرب 6 ديال البطبوطات بزيت العود، الهلال يهلل ويقرقر في البلعه، قال الله اكبر وضربها برقده وقال معاش المغرب؟ مع الاذان. ردي معايا البال، نمشي نمشي ناكل الصقعة. ردي معايا البال، دابا راه تقلد عليك. ويلي خويا، ما كسر تقلد فيا، كلها يحضي صيامه. شوف شوف، ها المغرب. ويلي على المغرب، انت مالك توسوستي؟ هذا راه موطور دايز. عنفني الله لقاني. كبر لا تعيش في عباد الله، زعما راك صايم. صفر مولاك وقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وحيد ديك البريكه من يدك. هيا هيا، انا مقطوع دابا، قولي انا مقطوع، قولي قولي انا مقطوع، انا مقطوع، انا دابا انا مقطوع. كاع رانا مقطوعين كبور. انا مقطوع دابا. بالنسبة لي هو احسن، والله العظيم هذه هي الفكاهة الاجتماعية والعائليه. يلا نتمنى تكون داكشي يعجبكم، وغادي نشوفكم تاني فيديوهات اخرى ان شاء الله. شوية نبدلو، شوية نضحكوا. والله العظيم نعاودوهم مليون مرة وما نكرهوش. يلا والسلام، bye bye، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنسوا التعليقات واللايكات، اللايكات كاع ماكمش ديروهم والله العظيم، الله ينعل الشيطان. ديروا لنا اللايكات، ما يكون كايزين. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.